السلام عليكم خاوتنا، ما شاء الله وتبارك. اليوم شكون معنا؟ خونا يانيس، يانيس من تونس. خويا يانيس، مرحبا بكم المرة الجايه، وتحياتي صحاب تونس كاع كيما راكم، تحياتنا معكم. انيس، please احكي لي شوية كيفاش مقبله كي دخلت t'avais des douleurs، ما على باليش how long، شحال هما les douleurs عندك. تنجم تقول للجمهور تاعنا كيفاش دخلت، كيفاش وكيفاش تحس روحك مور الحجامة والماساج وال cupping؟ دخلت عندي وجيعه unbelievable هنايا، عندها دوكا what 4 days هكذا. 4 ايام. 4 ايام. مشيت لل GP، قال لي ما نقدروا نديروا والو، قال لي هذه اسمها torticollis، قال لي عندك عرق، قال لي faux mouvement، درت شي faux mouvement ولا قاعد هكذا بزاف تخدم ولا فهمت ماكشي straight. قال لي هذه حبل اسبانيا باش تمشي، خذ كان ibuprofène وباراسيتامول. خويا كذبش عليك، عيط لخويا شاكير، قال لي عندي book، عندي available spot Sunday. جيت دوكا، والله والله العظيم وجهي في وجهك. الله اكبر. والله قسما بالله ما كنتش حتى قادر هاني هكذا باش ندير في سبادي، no، I couldn't. عندي وجيعة حتى باش نصلي، لا نصلي ما نقدرش. دوكا شوف، مش مصدق، والله العظيم مش مصدق. الله اكبر. قسما بالله، والله يعني حجامة فعلا professionnelle professionnelle professionnelle. انا نعيش في North West London، I need an hour و 10 minutes باش نجي لهنايا. تسمى ساعة و10 دقائق. ساعة و10 باش نجي لهنا. Worth it قسما بالله، parce que رحت على العباد الاخرين حجامة zéro zéro. So يعني فعلا تحب حجامة professionnelle، واحد يفهم يعرف ايش قاعد يعمل، يرجع عند خويا شاكير. That's it. و l'expérience تاعك، l'expérience تاعك كي رحت عند الناس يديروا حجامات، est-ce que يديروا لك combine تاع ماساج، ما يديروش، يحطوا لك عفسه، ما يحطوا، كيفاش l'expérience تاعك مع الناس؟ والو، سلام سلام هكذا، نحي تاك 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 خلاص، ما يهدرش حتى كان ما يهدرش معاك. بابا يقول لك هذه اول مرة جيت تعمل حجامه، كيفاش حجامه، est-ce que عندك فكرة على الحجامه، فهمت؟ يعني ما حتى كي تقول له مثلا عندي وجيعه على هنا في كتفي، عادي يقول لك no، ما نديرش مساج انا خويا، sorry، انا حجامه، that's it. بعد تمشي هكذا after 2 3 weeks تلقى عندك trust، تولي عرفت حالي، تولي انت تولي متقلق، تولي خايف خايف، حيت تعمل حجامة تولي خايف، فهمت؟ واش فيه هذا خلاني في راسك هكذا، عرفت تقول عليه هذاك cicatrice. اي، تولي عندك cicatrice هنا في ظهرك وتعوك الحبوب، وفهمتوا. والثمن؟ اقل واحد 50 pound. 50. هذا يقول شي 60 ولا وكاين واحد 75. الله اكبر. الله اكبر. خاوتنا، لا اله الا الله محمد رسول الله. لندن الحجامة cupping هنايا في South East London في ال Old Kent Road، مرحبا بكم. حنايا كيما نقول لك 20 pound، اللي ما عندوش نقولها ونعاود، ارواحوا ندير لكم باطل. حنايا باش تبراو برك تبراو، وثاني نربحوكم ونربحوا القلوب تاعكم. انا نفرح كي يجي par exemple avec l'expérience اللي عندي، les études supérieures في la médecine وكل، كي نشوف هكذايا côté de nerf ولا côté par exemple musculaire ولا côté، نروح وين كاين الامراض، وين كاين le mal، ماشي تبدا تخلط، دير من ودير من ودير من. يفهمك. و le mal ما كاش، تسمى نروحوا له، والحمد لله les résultats يبانوا كما قلت لك مور الخدمة. صح، انا دخلت قلت له عندي هذه، directement قال لي nerf بس، قلت له yes. يا سيد، ما نروحوا، كلمة اخيره. كلمة أخيرة، شو نقول لكم خواتي، من غير ما تخموا، عندك أقل حاجة، عندك مشكل ولا حاسس ça va pas، يجي خويا شاكير، that's simple. لا تقعد تكسر في راسك GP طبيب، تدخل على جوجل، أهو أهو قسم مش في وجهه والله العظيم. ما شاء الله وتبارك. خاوتي لندن الحجامه، ال booking برك، عيطوا باثنين ولا بثلاثه، نحكمكم les rendez-vous Saturday ولا Sunday، السبت ولا الحد، ومرحبا بكم من 12 ل 4 رانا هنا نديروا ال possible تاعنا باش نعاونوا لكم ال maximum. واللي ما حكمناش ولا اللي ما نجمش لحقنا، كملنا insister insister، ماشي هذا ال week-end، ال week-end اللي موراه ان شاء الله، حتى باذن الله نشوفكم كامل ونشوفكم. لكم نجم نقول لهم 1 2 3 viva l'Algérie، malgré tout c'est 1 2 3 viva l'Algérie. سلام سلام سلام، على خير، السلام عليكم.